اكبر ثروة يعني بالعراق هي النفط. يعني الشعب كله هو عايش على النفط. يعني شنو، الزراعة ضعيفة، كل شيء ضعيف، يعني النفط اهم شيء. البشمركة ترجع اصله، ترى اصله عراقي، بس بعض السياسة اللي خلت البشمركة يتجاوزون على ممتلكات العراق.